السلام عليكم، معكم موسى البلومبي، محمدية، حاصل على دبلوم تخصص وتأهيل، رئيس الجمعية الوطنية لرصاصي وكهرباء المغرب. من أهداف الجمعية هو تأطير وتكوين الرصاصين عبر التراب الوطني. كذلك ما بين التحديات اللي كيواجه ال plombier هو التدريب والتكوين باش نواكبوا جميع الجديد اللي عندنا في المجال ديال الترصيص. بالنسبة لل grue كتعاوننا بزاف، كتعاون جميع الرصاصين في المغرب بدورات تكوينيه. كذلك المنتوجات اللي كتقدم لنا منتوجات اللي كنثيقوا فيها، كذلك كيثق فيها حتى ال client بحكم ان grue عندها qualité طالعه بزاف وكيثيقوا فيها جميع الاخوان. وهذه نصيحة لجميع ال plombiers اللي يلاه بادين واللي يلاه جايين في الطريق، بالاشتغال ب les produits qualité، كذلك التكوين المستمر للمواكبه.